السم، ولا السم كنعيشوا فيه اصاحبي. اي حاجة الله هو كيعطي علينا، انا مش قادر، ما سمعتش لك. كاملين كنعرفوه كيعمل واحد المجهود كبير في الفيديوهات ديالو، كيحاول انه يعني يخدم على راسو باش يصور لقمة العيش ديالو. هاد الشيء هذا كامل الناس كيحاولوا يوقفوا على رجلهم في المغرب. بزاف ديال البطالة كاينة في المغرب، كاين بزاف ديال الشباب كيتجهوا للمواقع التواصل الاجتماعي ولا السوشيال ميديا باش يقدروا يدخلوا واحد ويكون عندهم واحد الدخل من الانترنت. نور الدين شفناه كان صحيح وكان كيتريني واللهم بارك، يعني كان صحيح بصحته ودائما كينصح الشباب بالرياضة، ولكن كنشوفوه مؤخرا كيفاش كان وكيفاش ولا، رجع ضعيف، يعني الصحة ديالو بدات كتدهور شوية بشوية. هنايا ما عرفناش بالضبط شنو طرالو، هو كيقول في بعض الفيديوهات بان عطاولو التوكل. ما عرفتش ان شكون اللي تجرأ يعني باش يضر خال مسلم. يعني هاد الشيء هذا كاين بزاف في المغرب، الناس الله يعفو عليهم اللي ما قدروش يوصلوا لشي واحد كيعملوا السحر والشعوذه، يعوذ بالله منهم هاد الناس هاد. يعني واش ما عارفاش شنو مذكور في القرآن الكريم؟ لا يفلح الساحر حيث اتى. يعني مهما عملتي السحر لهاد الشخص ولا لهاد الشخص، غادي يجي واحد الوقت غيرجع داك الشيء كامل ليك انت. ربي غادي يبغي يرجع داك الشيء ليك انت اللي ضريتي ديك الشخص اللي ما عمل لك حتى شي حاجة. هادشي اللي وقع لنور الدين الشينوي، بان كيقول شنو درت لك انايا باش ضريتيني في صحتي. الشيء هذا الخوت خطير جدا، يعني المغاربة كيفاش كيتجرؤوا على واحد يضروه في صحته وهو ديك الصحة هذيك عطاها له الله. يعني كيفاش انت كتبغي تنعكس يعني القدر ديال الله؟ هاد السيد هذا مثلا ماشي في الطريق وربي هو اللي رسم له ديك الطريق انه يكون في السوشيال ميديا، يعمل هاد الفيديوهات هادو ويصور منهم واحد لقمة العيش. انت كتجي باش كتحطمو ما يبقاش يخدم في السوشيال ميديا. تشوف الحق هذا ال message هذا لاي مغربية واي مغربي يعني كيعمل هاد السحر وهاد الشعوذة، الله يعفو عليه بكل صراحة، راه ما غدي حتى شي حاجة، غدي غير الذنوب، يا اخرها موت، اخرها موت. راه ربي غيعذبك في الدنيا قبل ما تموت، داكشي غادي يرجع عليك، داكشي اللي كنتي كتعمل للناس راه غيرجع عليك انت. فكرك شنو عملتي للناس، يعني ضريتي هاد الشخص هذا، ولكن غيجيب الله يملك الله بشي مرض ولا هادي باش كيذكرك الله بانك انت ضريتي الناس. اي واحد باغي يعمل شي سحر ولا شي شعوذه لشي واحد الله يعفو عليه، بعدو من هاد الطريق، راه هادشي كامل غادي يرجع لكم، وقسما بالله تيرجع لكم. لان بقى فيا حيت ما كان كيأدي حتى شي واحد، كان كيضرب يعني تمار على الفيديوهات ديالو باش كيوصل واحد الفكرة للمغاربة، ولا كيعيش معاك واحد التجربة، كينقل لك كيفاش كيعيش المجتمع بواحد الطريقة ديالو خاصة، يعني كيفاش الناس كتعاني وكيفاش كتعيش في المغرب بواحد الطريقة فكاهيه. والصراحة الله الفيديوهات ديالو اي واحد غيتفرج فيه مثلا، سواء امراة ولا يعني عنده فيديوهات نقيين اي واحد يقدر يتفرج فيه، ولكن اداو هاد الناس هادو ما عرفتش شنو يبغاو منه، الله ياخذ فيهم الحق. اي واحد ضر اي شخص ولا اي مسلم في الدنيا ربي غيخلصو في الدنيا قبل الاخرة. هادشي اللي كاين الخوت في الفيديو، لايكات الفيديو والبارطاجيو هاد الفيديو، يعرف بان ماشي بوحدو، حنا كاملين معاه حاسين به، وكاملين المغاربة غيدعيو في هاد الشخص اللي اذى هاد الشخص هذا، لان ما كان كيأذي حتى شي واحد. تهلاو في راسكم.